باهي. بسم الله. هذه تكسرت. شوفوا تو بعضنا كيفاش نحيو هالباب. باهي نلاحظوا ونشوفوا اللي كنت في دار اليوم ما كنتش نجم نتكلم بالقوي، ما كنتش ناخذ راحتي في التصوير وكل شيء. حبيت نوثق لكم العمليه هذه. عيط لي كليون على اساس الحوايج وحلوا في الماكينه وكل معناتها هذيك تكسرت. لاحظوا كيفاش كل معناتها هذيك ما عادش عندها حتى قيمه، معناها الرسور اللي في وسطها داخل تكسر. شوفوا شنو هي الطريقه اللي باش يقع استعمالها. تستعمل تورنيفيس، لازم تتقمر لاكس بالضبط وتضرب وين لاكس بالضبط، وقتها تحل الماكينه كما شفتوا. وعمليه بسيطه اما شويه تركيز، لازم تركز على عمليه كيفاش تحط التورنيفيس في البلاصه اللي لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.